سلام. أنا إبراهيم رمزت، واليوم هو اليوم الثالث لتحدي أسبوع بدون نفايات. التغييرات اليوم كانت عن الأكل بالبيت، وراح أحكي لكم على 6 تغييرات صديقة للبيئة ممكن نعملها. طبعا هالكم يوم عم تصيبنا كوابيس من كمية البلاستيك اللي بدأت ألاحظها بحياتي. يعني على قد التغييرات اللي عملتها خلال 3 أيام، لسه عم شوف إنه في تغييرات كتير ممكن أعملها. التحدي اليوم كان كتير بسيط، بس تنفيذه كان كتير صعب، وهو أصلا من الأيام اللي ما كنت متوقع إنه حلاقي فيها نجاح كبير. التحدي اليوم كان كتير بسيط، هو بس إنه آكل وأشرب بدون ما أنتج أي نفايات. هذا الشيء كان يعمله الإنسان من بداية الخليقة ل 1980، سنة اللي أنتج فيها البلاستيك وبدأ ينتشر. طبعا أول شيء حابب امتنع عنه هو أكياس البلاستيك، لأنه أول شيء هي الأكثر انتشارا، وثاني شيء هي من صنف البلاستيك اللي بيستخدم مرة واحدة. هذا الصنف لحاله بشكل تقريبا 50% من استهلاك البلاستيك العالمي. حتى بالطبيعة أو بالصحراء لما بنشوف نفايات، معظم الأحيان بنشوف النفايات هي أكياس بلاستيك طايرة بالهواء أو معلقة بالشجر أو مرمية بالصحراء. هدول الأكياس ممكن تاكلها الكائنات وتختنق، أو تتفتت وتدوب وتاكل الكائنات الصغيرة اللي كمان حتاكل الكائنات الكبيرة. أو جزيئات البلاستيك هي ممكن تدوب بالأرض وتطلع لنا بالمنتجات الزراعية. وفي دراسة بين أبو ظبي بتتوقع إنه 50% من وفيات الجمال كانت بسبب أكياس البلاستيك. وفي كتير فيديوهات منتشرة على الإنترنت لحيتان ميتة على الشط وبس هني عم يشيلوا أكياس البلاستيك من بطنه، ومثل السلاحف والكائنات الثانية. حتى رح أفرجيكم فيديو صورته من فترة، للأسف هي السمكة ما كانت عم تعرف ترجع لورا، ولا حتى أنا قدرت إنه أمسكها وساعدها، لأنه أصلا كانت السمكة كتير بعيدة عني وبيني وبينها سياج. شو التغييرات اللي ممكن نعملها لحتى نقلل من أكياس البلاستيك؟ رقم 1، أكياس البقالة الكبيرة. هي من التغييرات اللي عملتها من 10 سنين، وكتير سهلة وكتير بسيطة وكتير مبسوط فيها. وحاليا في كتير من الدول منعت أكياس البلاستيك أو حطت عليها ضرائب، وهي خريطة بالدول اللي منعت أكياس البلاستيك أو حطت عليها ضرائب أو عندها برامج لإعادة التدوير. وطبعا تحية للمغرب للي منعوا أكياس البلاستيك من فترة قريبة، وسنة ورا سنة عم يشتغلوا أكثر على هذا الموضوع. شو البديل؟ أول شيء ممكن ما ناخذ كيس بلاستيك. كتير من الأشياء اللي بناخذها أحيانا بتكون شغلات صغيرة بيحطوا لنا إياها بكيس وبعدين بيعطونا إياها، مع إنه ممكن كان نحن ناخذ هذا الشيء ونمشي فيه بالطريق بدون اي مشاكل. بس صار في روتين بالاسواق انه يحطوا كل شيء بكيس. حتى انا بحس انه في عالم بتخجل انه تمشي باي منتج بالشارع، حتى لو علبه مشروب او سندويشه مثلا، في عالم بتخجل تحملها وبتفضل تخبيها بكيس بلاستيك. الموضوع كتير بسيط، ما ناخذ كيس بلاستيك. او الحل الثاني هي اكياس البلاستيك الكبار. هون بالامارات هذا الموضوع كتير منتشر. هذا الكيس من كارفور، بس موجود باللولو، بسبينس، بشويترام، وبيضل فتره كتير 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 طويله وبيساع كتير اغراض. انا احيانا لما بدي اشتري كتير اغراض باخذ كيسين من هدول الكياس وبكفوني. وصراحه هو الموضوع مو بس لانه صديق للبيئه، كمان اسهل للحمل. يعني بدل ما يعطوني كيس من هذا الرديء اللي ممكن بكل سهوله ينخزق، مثلا اذا كنت جايب مثلا بلح في اعواد او كذا، بكل سهوله ممكن ينخزق، وبعدين روح احمل 10 اكياس بهي الايد و10 اكياس بهي الايد، وبس امشي كل كيس يروح بجهه، وبعدين بس روح على السياره بحطهم بلق كل كيس بيروح بجهه. هذا غير انه ممكن المنتجات اللي بحطها بهذا الكيس ممكن تطلع لبرا عادي، وبعد شهر مثلا اجي انظف السياره الاقي علبه فول مثلا. بكل سهوله فيني احمل كيس بهذه الايد وكيس بهي الايد، وبس حطهم بالسياره بضلوا بمحلهم. هذا فيديو لشخص موجود بدوله خليجيه، شكله بيتمشى كتير وبيصور الاشياء اللي بيلاقيها على الارض. وشوفوا كيف لاقى علبه زبادي مرميه بالصحراء من سنه السبعينات. هي العلبه اذا ما تحللت ممكن تضل لمده 1000 سنه. تخيلوا معي كميه البلاستيك اللي انتجت من السبعينات لهلا والبعدها موجوده بالبيئه. 2، أكياس المنتجات. أيوة، هون التحدي الكبير، كيف ألاقي منتجات مو مغلفة بالبلاستيك أو أنقل هاي المنتجات من المحل للبيت بدون ما أغلفها بكيس بلاستيك. هذا الموضوع تحدي وجديد علي تماما. يعني شفتوا أنا حاولت ألمع صورتي هيك بالنقطة الأولى لأني صار لي زمان عم بعملها، بس هون فعلا أنا هي أول مرة بجرب هذا الموضوع. هي الشغلة فيها 3 تحديات. أول شيء إنه نلاقي أكياس. هلأ هون ممكن نرجع استخدام الأكياس القديمة الموجودة عندنا، أو نشتري أكياس مثل هي، جبتها من دي اورجانيك شوب اند كافيه، اجوا 5 اكياس مطويين بهذا الكيس الصغير. او ممكن نخيط اكياس من الاقمشه الموجوده عندنا. هذا الموضوع لسه ما جربته صراحه، وانا حابب صراحه اعيد تدوير وحده من الستاير القديمه عندي واعملها اكياس قماش. حسب تجربه اليوم 5 اكياس من هدول ما بيكفوا. التحدي الثاني بهدول الاكياس انه نلاقي محل يبيع منتجات بالكيلو. يعني بدل ما اشتري منتجات مغلفه بالبلاستيك اروح اشتريها بالكيلو. مثلا هذا التمر اشتريته كان اصلا بعلبه بلاستيك، فقررت اروح اجيب تمر من قسم البهارات لاني لقيته بينباع بالكيلو. حتى الخضره والفواكه كانت كثير مناسبه اني احطها بهي الاكياس واستغني عن اكياس البلاستيك المنفرده. يعني الخضره، الفواكه والبقوليات كان كتير سهل اني الاقيهم عم ينباعوا بالكيلو. بس في كتير منتجات انا بستهلكها ما قدرت الاقيها بالكيلو، المتة، الزعتر، الشوكولاته وين بدي الاقي شوكولاته بتنباع بالكيلو؟ هلا انا متاكد بيني وبين حالي انه هي المشاكل كلها لانه هي انا لسه بعدني بالبدايه، بس اكيد بعد فتره رح اعرف وين الاماكن اللي ممكن اجيب هي المنتجات. والتحدي الثالث جوا هذا الموضوع انه وين الاقي محل يتفهم هذا الموضوع. يعني دائما بيكون عندي خوف او شك او خجل انه لما اعطي هدول الاكياس للمحاسب هل رح يعرف كيف
يتصرف. يعني مثلا دي اورجانيك شوب اند كافيه اشتريت من عنده هذا التفاح، ولانه هالاكياس كانوا عم ينباعوا عندهم فما حسيت باي خوف او خجل. بس باي مكان تاني بحس انه لازم اطلب او استاذن قبل ما اشتري هدول الاغراض. انا كنت كثير محظوظ لانه خلال الفتره الماضيه لما كنت عم بشتري هدول الاغراض مريت على محبس صغيره عم يبيعوا الاغراض بالكيلو، ولانه صغيري ولانه صاحب المحل موجود فكان كثير سهل انه اجيب قطرميز او مطربانات وعلب بلاستيك واروح اشتري الاغراض من عنده. فاشتريت سماق من علب بلاستيك موجودة عندنا بالبيت، وجوز حطيته بهذا المطربان، فريكي وزهورات كلها علب موجودة عندنا بالبيت، سمسم وتمر. الموضوع كتير بسيط بس بده شوية شرح، لأنه مثلا وزن هذا المطربان نص كيلو، فلازم لما يحطه على الميزان يصفر الميزان قبل ما يحط الأغراض. بس مرت الأمور على خير وخلاني صور وخلاني أعمل اللي بدي إياه. بس للأسف ما كان عندي مطربانات أو أكياس كفاية لحتى أعمل كل التسوق تبع البيت، فجبت الاشياء اللي بقدر عليها. بس على قد ما كنت متوقع انه هذا الموضوع كتير صعب ومعقد، طلع الموضوع كتير سهل وبسيط. واكيد يا رح اشتري اكياس تاني او رح اخيط اكياس من عندي. وبخصوص المشروبات مثلا القهوه انا بشتريها حبوب، هالاسبوع ما اشتريت قهوه، بس بكل سهوله المره الجايه بس روح على المحمصه واخذ حبوب كامله، ممكن اخذ علبه من هدول العلب. بس من ناحيه تانية مثلا ما فيني استخدم فلاتر القهوه، ممكن استبدلها بالفلتر الستانلس ستيل، او بكل سهوله ممكن استخدم مكبس القهوه. ما لقيت شاي فجبت الزهورات، نوعا ما افضل من ولا شيء. صحيح ما قدرت اجيب كل شيء، بس نوعا ما انا متصارح مع هالموضوع، لانه مش ضروري اجيب كل المشروبات اللي بدي اياها بهذا اليوم. يعني خطوه خطوه كل يوم، وضل فتح مخي على الاماكن اللي عم تبيع الاشياء بالكيلو، الا ما اوصل لمرحله بحيث انه اجيب كل البقاله بدون اكياس. وفي كتير شغلات ما لقيت الا بديل بدون العلب، مثل الزيت، زيت الزيتون، الطحينيه، او المي الفواره. مثلا هي المي الفواره ما بتنعمل بالبيت، لازم بدي ماكينه لحتى اعملها، واتوقع اصلا ما في بالعالم محل بيبيع مي فواره باللتر. 3 الطبخ والاكل بالبيت بيخلي نتحكم بمصدر هي المنتجات، وكمان نتحكم ونقلل من المخلفات. وكمان في شغله كتير بتساعد هو التقليل من الاكل المعلب. هذا الموضوع بالذات خارج سيطرتي تماما، لانه مو انا اللي بطبخ بالبيت. بس مثلا النقرشات، الفواكه، المشروبات ممكن اتحكم واجيبها باكياس معدة التصنيع. وكمان البلاستيك بفوت بمادة الاكل او السفرة اللي بتنحط على الطاولة، انا بكل سهولة بستخدم صينية ومرتاح على هذا الموضوع. او ممكن نمد جرايد، بس حاليا احنا معنا لانه اصلا ما عم نشتري جرايد. 4 فائض الاكل، يعني حتى لو جبنا اغراض الاكل باكياس او علب معدة الاستخدام، بس انه نشتري بكمية كبيرة ونرمي، هذا شيء مش صديق للبيئة ابدا ابدا. في 3 شغلات ممكن نعملها: التجهيز المسبق، يعني نعرف نحن كمية الاكل اللي بدنا ناكلها ونشتري ونطبخ على قد حاجتنا. 2 تثليج الاكل، ونحن هي شغله بنستخدمها بالبيت، يعني بنطبخ كمية كتير كبيرة من الحمص او بنتلج كميات صغيرة. 3 شغله انا بعملها بشكل شخصي، انه باكل على يومين، غيمت علي وبدي اغير البطارية ثواني. 5 تسميد المخلفات، وهي حاوية بيحطوا فيها مخلفات الاكل مع اوراق، وبتتقلب كل فترة لحتى تتحول هي المخلفات لسماد. هلا نحن فينا ناخذ بواقي الخضروات ونعملها مرقة، او هي المخلفات كلها نتلجها وبعدين نحطها بحاوية التسميد، وفي منهم بيحطوا دود لحتى تساعد بهي العملية. انا هذا الموضوع كله اخذت فيه 0 مكعب، ما عرفت اعمل اي شيء بهذا الموضوع. الشخص الوحيد اللي لقيته على الانستغرام بيعمل تسميد بعيد عني ساعات سواقه، ما قدرت اعمل شيء. ان شاء الله بالفترات الجايه اقدر اعمل اكثر من هيك. 6 حفظ الاكل والتغليف، بكل سهوله فينا نشتري هدول العلب الزجاج اللي بتضل زريليون سنه. كمان نحن من البيت نستخدم هذا البلاستيك علشان نغطي بعض الصحون. انا رحت وجبت اغطيه السيليكون هي اللي بيعاد استخدامها، وطلعت كثير ظريفه واستخدامها كثير سهل. هذا كان الفيديو لليوم. انا بعتذر كثير انه ما عم بقدر انزل كل يوم، التحدي شغال والتجارب شغاله بشكل يومي، بس المونتاج ونشر الفيديو عم ياخذ كثير وقت. بس كمان يعني انا بهذا الاسبوع نزلت 4 فيديوهات، وهذا الشيء ما حصل من قبل ابدا ابدا ابدا. في فيديوهات وتجارب جديده رح تنزل قريبا، لا تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب، واكتبوا لي رايكم بالتعليقات تحت. فيكم تدعموني عبر باتريون وباي بال، وبصندوق الوصف دائما عم لخص هدول الشغلات اللي عم بحكيها بالفيديوهات. بشوفكم بفيديو ثاني، سلام.